لي خيالات من النافذة أحفظها عن ظهر قلب، وذاك الضوء البرتقالي المنبعث من الشارع يفترش غرفتي في كل ليلة حتى اعتدت وجوده. ولي سرير لا تطمئن نفسي إلا عليه، ولا تهنأ لي أحلام إلا على ذات الوسادة. إذا انتقلت من غرفة لأخرى أحتاج أياما لأتأقلم، ولن أفعل. أحفظ التفاصيل جيدا وأتعلق بها، ولك أن تدرك حجم الخيبة التي ستصيبني إن اضطررت لأن أتخلى عن الأشياء التي أحبها أو عن شخص تعودت وجوده. إن أصبت من حيث أمنت شخص مثلي بمثل هذا الإحساس والحساسية، بهذا المقدار من التعمق والتعلق، سيعاني حقا في حياته، سيدفع الثمن حنينا في أيامه، وفقدان يستهلك الطاقة ويستنزف الروح. سيدفع الثمن ليال من عمره، سيدفع الثمن براحة باله، سيتلقى اللعنات من كل تفصيلة اعتاد عليها في كل دقيقة.